السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد على قناة 2A. النهاردة هنشرح الألاين ويدجت. إنك تقدر تنسق بين الويدجتس مع بعض هي واحدة من أقوى مميزات الفلاتر. بس أنت إزاي تقدر تحدد مكان ويدجت بالنسبة للبيرنت ويدجت؟ مثلا لو عندك كونتينر وفيه جواه تكست ويدجت، إزاي تقدر تحدد مكان التكست داخل الكونتينر؟ أبسط طريقة إنك تخلي التكست في المنتصف عن طريق السنتر ويدجت. بس لو مثلا حبيت إن التكست يظهر في أسفل اليمين، تقدر تعمل كده عن طريق الألاين ويدجت. الألاين ويدجت بيتيح لك اختيارات كتيرة زي أسفل اليمين، أعلى اليسار، ويمين المنتصف. وتقدر كمان تحدد المكان بالقيمة الرينج من 1 إلى -1 لكل من اليسار إلى اليمين ومن أعلى إلى أسفل، زي ما هنشوف مع بعض في المثال التالي. هنضيف في المنتصف كونتينر الهايت والويدث 200، وهنضيف بوردر. وهنضيف تشايلد هيكون align widget، والتشايلد للالاين ويدجت هيكون تكست ويدجت. وهنبدأ في تنسيق مكان التكست بالنسبة للكونتينر ويدجت باختيار الالاينمنت، وهنلاقي مجموعة اختيارات منها أعلى اليمين ومنتصف الأسفل زي ما ظاهر على الإيميوليتر. ونقدر كمان نحدد مكان الويدجت بكتابة القيمة. وفي النهاية أحب أشكركم على متابعتكم من الفيديو، وما تنساش تدوس لايك وسبسكرايب وشير لو عجبك الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.